السلام عليكم. عسى ان تكرهوا شيئا وهو خير لكم. امبارح جيت من الشغل تعبان ونمت حتى ما عرفتش افطر، وعمال اقاوم واقول يا رب اصحى اتفرج على ماتش الزمالك وانا مش قادر خالص بصراحه. فاقوم الساعه واحدة اتفرج على الملخص الاقي الزمالك خسران 3-2. طب كان كسبان 2-0 في الدقيقه 20. مبدئيا كده انا كسبان 2-0 في الدقيقه 20، المفروض اكسب الماتش ده 3-4، اخسر 3-2 من المصري. فبحمد ربنا اللي انا تعبت وما اتفرجتش، ما ممكن كنت اتعب اكتر. يعني في فريق يبدا كسبان 2-0 في الدقيقه 20 يخسر 3-2؟ ده المفروض المصري ينهار وانت تفوق وتجيب بدل 2 3 و4. الا في الزمالك يبدا يجيب لي جونين في اول 10 دقايق ومش عارف ايه وياخد على عينه بعد كده. انا مش فاهم ايه الدماغ دي، ايه دماغ اللعيبه دي. الفريق المفروض اكسب 2-0 في اول 20 دقيقه، انا الكيرف بتاعي بيعلى والفريق اللي انا بلعبه بينهار. اللعيبه بتاعت الزمالك بترجع الفرقه اللي معاها يا عم. اما اكون انا نادي الزمالك المفروض لاعب 19 مباراه من بدايه السنه، يفوز 4 ويتعادل 4 ويخسر 11. ده انا بحقق رقم قياسي في الخساره. اصبر بس. انا دلوقتي موقفي الخامس، وبالاداء بتاع اللعيبه دي يا رب ابدا يعني ايه اقف في المنطقه الدفيئه. عارف المنطقه الدفيئه بتاعت الدوري اللي بيقولوا عليها دي؟ انا يا رب افضل فيها، ما صرعش في الهبوط. انا رايح فين؟ العب 19 مباراه في البطولات المختلفه، اخسر منهم 11، اكسب 4 واتعادل 4، والاربعه اللي كسبتهم الترجي والمريخ في دوري ابطال افريقيا، فيوتشر وسموحه. انا يخش فيا 30 جون، الزمالك يخش فيه 30 جون، ليه؟ مش واقفين دفاع ولا هجوم ولا جون، مفيش حد واقف. ايه ده؟ اجيب 18 جون؟ الزمالك بيصرف ممكن يكون نص مليار على اللعيبه دي عقود في السنه، عشان بطولات يعني دوري ابطال خرجت، كاس مصر خرجت، كاس الرابطه خرجت، الدوري بصارع على الهبوط. يعني يا رب افضل في المنطقه الدفيئه. ايه ده؟ ايه ده؟ ده الزمالك. ما هيبص، هو القاعده يعني هو راس مثلث: لعيبه، جهاز فني، اداره. انا ما عنديش اداره، اوعى تفتكر ان انا عندي اداره. انا الراجل بتاع الاداره بتاعي مش مركز في اي حاجه. انا مش عارف هو محامي ولا لا، هو اعلامي ولا لا، هو رئيس نادي ولا لا، هو سياسي ولا لا. ان كان سياسي فاشل سياسيا، ان كان رئيس نادي ادي الحاله اهو، ان كان اعلامي بيطلع يخرف ويشتم في اي حد، ان كان محامي اتحبس. يعني فاشل في كل حاجه بخشها، وفي الاخر بروح يعني بخش في حاجات مش بتاعتي. انا اجيب ليه رئيس نادي الهلال او مجلس اداره نادي الهلال عندي في الزمالك؟ انا مالي، القصه مش بتاعتي. انا بشغل بالي بحاجات تانية، وفي الاخر اهو ربنا بيعاقبني وعمال اخسر من طوب الارض، والاهلي عمال ربنا يكرمه، وكهربا عمال ربنا يكرمه. اكيد انا عندي حاجه غلط، ما هي مش كلها كوره، في حاجه نيات. وتيجي تتفرج انا دلوقتي ترتيبي الخامس، لعب 21 عندي 33 بونت. الاهلي لعب 18 عنده 44، يعني لما يكسب ماتشات المؤجله هيبقى فرق 20 بونت. هتلاقي ناس بتطلع في قناه نادي الزمالك تقول لك في منافسه. منافسه ايه يا عم؟ انا رب اخش الرابع، حتى انا مش عارف اوصل للرابع. ايه اللي احنا بنعمله ده؟ احنا ضايعين. تيجي بقى على العقوبات، تجميد 4 لعيبه، اقسم بالله كلهم يتجمدوا، الفريق كله يتجمد. يا عم دخلهم الفريزر اقسم بالله 40 درجه تحت الصفر، بعدين طلعهم على الشمس على طول، يحصل حاجه كده ما نشوفهمش. ده مش لعيبه درجه تانية دول ولا تالتة. خصم 25 من عقود اللاعبين هذا الموسم. وخلي بالك انا بقول لك الزمالك هيكسب ماتشين 3 ورا بعض هيرجع في كلمته. وخلي بالك اللعيب مش فارق معاه تخصم 50 ولا 30 ولا 25، مش فارقه. ما هو اصلا اللعيب ده امكانياته 3 4 مليون، انت بتديله 20 عادي عادي. لعيبه يا باشا بتخسر وبتطلع تاكل فسيخ. امام عاشور قال لك احنا اكلنا فسيخ بعد الخساره، بعد خساره اسوان. يعني يا ريتك كنت كلتها قبل يا عم، على الاقل. يعني ما عندهمش دم، مش فارقه معاهم. طرد الجهاز الفني وعدم دخوله نادي الزمالك ليه يا عم؟ ايه ده؟ ليه كانوا ايه جواسيس؟ مش ده ذنب مين ده يا عم؟ انتوا بتعملوا فينا كده ليه؟ كرهتونا فيها. انتوا كرهتونا مش في الزمالك، انتوا كرهتونا في اللعبه. ايه ده؟
ايه اللي كل حد عايز يجي يديني على دماغي، يديني وياخد 3 بونت ويخرجني من الكاس؟ ايه ده؟ ايه تاني؟ ما انا ما حصليش. انا كده هوصل لموسوعة جينيس للارقام السيئة القياسية في الخسارة السنة دي. حسبي الله ونعم الوكيل والله. مش عارف، وهنطلع بقى لسه، هيطلعوا بقى في قناة نادي الزمالك بالليل لسه في امل، وهيدوا ثقة للعيبة، واللعيبة دي مش عارف ايه. ايه القرف ده؟ يلا سلام.